تعال تعال تعال، انت ايش عندك هنا؟ هلا بسورها ونورها، هلا بحماة الوطن، هلا برفعة الراس، هلا بعز النصر. انتم على ايديكم راح تتحرر فلسطين، تعيش القدس حرة عربية، تسقط الامبريالية. انا على ابو الامريكان لا ابو وداهم علينا. يا كل الهلا يا مرحبا. وحنا للسيف للسيف، حنا للضيف للضيف. انا كل شيء مرتب، طبخ الطبخة يا ابويا يا ابويا يا سوده. الصديق من صديق، دجاج وتمن ومرق، خذ دجاج كل فخذ بكبر خشمك. انت زين ليش ما اخذت البكان مثل جماعتك؟ ها؟ ليش ما اخذت البكان مثل جماعتك؟ يا هو راح على جماعتك. جماعتك راحوا. يا جماعة راحوا؟ إيه. اي مو انا طقت عليه القنينة ما سمعك زين، وين راحوا؟ ما تدري؟ لا ما ادري وين راحوا، بس انا بقيت هنا شنو؟ عريفي اعد الواجب انا. تعد الواجب؟ اي ظليت اطبخ انا فوق كله راح وقته. اي يابا شلون مسوي سوق؟ من الشربه راح تتمنى تسبح بي ولا تريد تسبح، شيت انا مسوي قزان كبير، شيت واخذ لك غطتين. انا بخدمتك، تحيا فلسطين. يا ابويا والله بشي على هالنصر هذا، ان شاء الله تحررنا. يا بعد قلبه عريف شو اسمك بالخير؟ كيفك؟ هلا بعريف بكيفك، يحيى النصر، تعيش فلسطين عربية حرة، نعل على ابو الامريكان، كل الهلا، امشي اليوم اسبحك السبح، صدق ما صدق، بالسوق مال الدجاج، امشي امشي. امشي. تفضل عريفي. تفضل، هاي الجذورة قدامك، هي صحيح الدنيا ظلمة، تدري الامريكان طقونا وبيسوا بينا، بس تبقى فلسطين عربية ويحيى النصر بعون الله، عرفت شلون عريفي؟ قدامك الدجاج، السوق، مو بس تسبح بيه وتشربه، إذا تريد تغسل هدومك هم اغسلها، يلا. وين؟ يلا توكل على الغداء، توكل بس ها مو تطلع صوت وتسوي هوسه، خاف يجي الغايد يهينك هنا، لا هانك الغايد تنحسب عليه، عرفت شلون؟ انت اخوي الكبير اعتبرك. روح انت مالك شغل. روح عريفي، تفضل ابوي، تفضل، تفضل بالعافية، بالعافية. تحيا القدس، تحيا القدس، تحيا القدس، تحيا القدس. لا تاكل دير بالك. تسقط الامبريالية. ولد ياكل دجاج ابن العجاج. ها؟ من رجع؟ ايش بيك ولك؟ ابويا ما صدق ابويا. حسين، حسين الجماش عديد. يا بعد خل اطلع بالحال. لا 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 لك ارداس حراس انقد بروحي. عادل كل شيء ما بي. ولك تعال شلونك؟ ولك جابك انت تعالي، جابك والدنيا متعوله وعالقه. اقول لك رجل خالتك عبرته من السيارة وجاي يخليكم. تخليني؟ اي ولو هي الجنود تارسل ما مرات وجدت عينك وما مدت، وين تخلينا انت مسودن؟ يلا امشي عليها انت. اي اي تلقيهن بالعنان المركزي، انا شو اسوي؟ اجيب سديه واخذهن. هي حالتها خطره. اقول له لا ظلت تموت انت وين السولف؟ يلا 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 يلا. اقول لك اوقف.